ما تخلص توصلها تحت المويه عادي. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مرة أخرى في قناتي جراد أولي. اليوم نستعرض معكم ماكينة الحلاقة من شركة فيليبس اللي هي فئة 7000 أو سلسلة 7000. تجمع 13 وظيفة في ماكينة واحدة. لها عدة مميزات، ما تحتاج صيانة، تحد نفسها بنفسها بدون زيت. البطارية 120 دقيقة تشغيل، والشحن ساعة واحدة، وفيها شحن سريع برضه 5 دقائق. الطول يتراوح من نص ملي إلى 16 ملي للحية للرأس وللجسم. هذه هي الماكينة، فيها مؤشر البطارية لاسلكية مقاومة للماء، وهي شحن سريع مدة 5 دقائق. هذه وظائفها طبعا للحية، أطوال مختلفة طبعا، وفيها للتحديد وفيها للأنف وفيها للجسم وللشعر الرأس. نقوم الآن بفتح الصندوق ونستعرض. طبعا الصناعة اندونيسية، وشركة فيليبس غنية عن التعريف. نفتحها ونشوف. بسم الله. هذه هي مكونات الصندوق. هذا ضمان سنتين طبعا، ضمان سنتين دولي. وهذه كتيب التعليمات، وهذا الشاحن، وهذه الملحقات، هذه للحية أعتقد. هذه أداة للتحديد، هذه أعتقد للجسم. بعدين نستعرضها كلها مع بعض إن شاء الله. هذه فرشاة للتنظيف. هذه ملحقات أخرى أعتقد للرأس، وهذه للأنف. وهذه الماكينة ما شاء الله تبارك، منفذ الشحن. بسم الله. يبغى لها شحن. نستعرضها إن شاء الله معكم ونشوف بإذن الله. أيوه. طبعا ما يحتاج تزيت، هو يقول لك هذه تحد نفسها بنفسها مدة 5 سنوات بناء على الموقع يعني. خفيفة ما شاء الله جدا، وملمسها يقول لك مانع للانزلاق، مطاطي، لكن ما أشوف المطاطي وبلاستيك، لكن ليس أملس يعني. وهذا المقبضة حلو، خفيفة جدا ما شاء الله، وصغيرة وأنيقة ما شاء الله. نستعرضها إن شاء الله ونجربها ونعطيكم جميع التفاصيل. شكرا لكم جميعا. بسم الله، رجعنا مرة ثانية. نستعرض معكم ماكينة الحلاقة من فيليبس 7000. طبعا في البداية فيها موديلات ثانية حلو، والملحقات تختلف. زي مثلا لو انتم شايفين هذه ماكينة التنعيم، زي ما انتم شايفين هذه غير متوفرة. وفيها برضو مثلا هذا الرأس العريض، هذا حلو للرأس. شوف هذا العادي، هذا عريض شوي، هذا عشان يغطي أسرع يعني. هذه للرأس، طبعا هي غير متوفرة عندي. هذه اللي أقول لكم عليها، هذه ماكينة التنعيم، هذه حلوة رهيب. كان معي ماكينة ماكينة قديمة هذه فيه، لكن غير متوفرة. طيب نستعرض الملحقات. هذه للبادي، للجسم، فيها 5 ملي وفيها 3 ملي. هذه ما استخدمها أنا، أعتقد شعر الصدر، شفت الصور يعني وكذا، فما لها أي لازم، استخدمها استخدام ثاني. خلاص. الملحقات الثانية هذه للرأس طبعا، شعر الرأس. هذه 12 ملي 16 ملي ومكتوب عليها. خلاص، هذه ميزة، كل القطع هذه مكتوب عليها المقاسات. وهذه 9 ملي، لو ملاحظين مكتوب عليها الأرقام. نيجي عند هذه معروف، هذه شعر الأنف والأذن،
حلوة برضه جربتها كلها. هذه ملحقات للدقن، هذه 2 ملي وهذه 1 ملي. هذه حلوة جدا برضه زي ما انتم شايفين، 3 4 5 6 7 ملي، يزيد تحركها زي ما انت شايف. حلوة هذه رهيبة برضه. هذه طبعا للتحديد، تحديد اللحية والشنب، راس صغير، حلوة برضه. وهذه فرشاة التنظيف، جدير بالذكر انها ما يحتاج تزيد، تشحذ نفسها بنفسها لمدة 5 سنوات مكتوب يعني في التعليمات. هذه هي، هذا الراس. طريقة التركيب سهلة طبعا، تطقها كذا على طول. هذه نفس الحكاية، طريقة التركيب كلها سهلة جدا، طقة واحدة. باختصار نيجي عند هذه الملحقات، هذه المناطق الحساسة لشعر الإبط وشعر العانة، جربتها برضو رهيبة. يجي معاها هذا ملحق للحماية البلاستيك، هذا لا تشيله عشان الجروح. خلاص، وتشتغل من الجهتين، تحطها بشكل عمودي زي ما انت كذا وتمشي كذا يمين. حلو. جربتها طبعا رهيبة رهيبة جدا، ومقاربة للموس بأمانة يعني على الصفر. وجرحت جروح خفيفة جدا بدون ألم، شفت شوية دم يعني في بعض من حناءات الجسم، وفهمكم كافي يعني. طيب ايش العيوب؟ العيوب اللي فيها لا يوجد لها حقيبة، في بعض الموديلات مع حقيبة تحط أغراضك فيها، هذه ما في للأسف. يمكن تشتريها من برا. الشحن، شحنها استغرق الشحن ساعة كاملة، وتستخدمها ساعتين متواصلة. حلو. وفيها برضو شحن سريع، إذا انتهت البطارية وانزنقت مرة تشحن 5 دقائق تكفيك حلاقة واحدة، مرة واحدة تحل. وفي هنا مؤشر للشحن ومؤشر انخفاض البطارية، هذه اللمبة اللي هنا، هذه واحدة من الميزات. طبعا هذه من يوم اشتريتها شحنتها مرة واحدة، أحلق أسبوعيا، حلقت شعر الرأس، حلقت الدقن الجسم، لأن أكثر من شهر تقريبا، وهي شحنة واحدة من أول ما شريتها بس ما شحن. نيجي عند مثلا قوتها قوية ما شاء الله. جربت شعر الرأس زي ما أقول لك، كان معي ماكينة قديمة الأولى، إذا كان الشعر كثيف في الرأس توقف، هذه لا ما شاء الله تبارك الله ما وقفت، لكن صغيرة زي ما أقول لك لازم تعيد وتكرر. برضه هذه مثلا اللي أقول لك عليها الملحقات، هذه حقت الجسم، هذه لازم تعيد يعني، ما حلوة جدا لكن لازم تعيد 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 لين تحلق مظبوط. هذه رهيبة زي ما أقول لك. طيب أثناء ما تشحن تشتغل في نفس الوقت لازم تكون مفصول، هذا يقول له دواعي الحماية عشان الموية والكهرباء وكذا، يعني ما قدرت تشبكها في الشاحن وتشغلها، لا، أول ما تشبكها في الشاحن تطفي، لازم تفصلها وتشتغل. وجربتها طبعا تغسلها تحت الموية وشغلها تحت الموية ما في مشكلة. عليها ضمان 2 وبس. هذه هي الماكينة باختصار، ماكينة رائعة جدا. وفيها هنا طبعا هذا مقبض مطاطي، وهذا الملمس مطاط يعني في هذا النقشة، وسهل التصميم، رهيبة جدا، خفيفة وصغيرة ولطيفة. سعرها طبعا شريتها اونلاين ب215 ريال. بعد ما تخلص توصلها تحت الموية عادي.